مات قبل أكثر من 600 عام، بعد أن حير العالم آنذاك بتنبؤاته، واليوم يحير العالم أكثر وأكثر بنبوءاته التي تحققت بعد وفاته بمئات السنوات. كتب أكثر من 6000 تنبؤ غطى فيها أحداث العالم حتى عام 3000 ميلادي. نوستراداموس، الطبيب والمنجم، عثر على دواء مهدئ للطاعون، وتنبأ بموت هنري الثاني ملك فرنسا وحريق لندن الكبير وصعود كل من نابليون وهتلر، كما تنبأ بيوم وفاته، حتى أصبح من أشهر العرافين في التاريخ. فما هي نبوءاته للعام 2022؟ وما هو العلم الذي استند إليه بتوقعاته؟ الطبيب والصيدلاني. ولد ميشيل دي نوسترادام في ديسمبر عام 1503 في جنوب فرنسا. لا يعرف سوى القليل عن طفولته، لكن بعض الأدلة تشير إلى أنه كان يمتلك ذكاء حادا. تلقى تعليمه من قبل جده الذي رأى في حفيده ذكاء وإمكانات عظيمة، وعندما أصبح شابا بدأ بتعلم اللاتينية واليونانية والرياضيات. في سن 14 التحق نوسترادام بجامعة أفينون لدراسة الطب، لكنه تركها بعد عام واحد بسبب تفشي الطاعون، وهنا بدأ عمله كطبيب. ثم قام برحلة إلى جميع أنحاء الريف بحثا عن العلاجات الطبية. في عام 1522 التحق بجامعة مونبولييه لإكمال الدكتوراه في الطب، وبعد 3 سنوات حصل على ترخيص لمزاولة المهنة، وقام بتحويل اسمه من نوسترادام إلى نوستراداموس. على مدى السنوات التالية سافر نوستراداموس إلى فرنسا وإيطاليا لمعالجة مرضى الطاعون، بعد أن طور بعض الأساليب للتعامل مع المرضى، واشتهر بصنع حبة الورد، وهي حبة مصنوعة من ثمر الورد وغنية بفيتامين سي، وفرت بعض الراحة للمرضى الذين عانوا من حالات طاعون خفيفة. وبسبب علاجه هذا وجد نوستراداموس نفسه من المشاهير المحليين، وتلقى دعما ماليا كبيرا. كما تمت دعوته للعمل مع أحد العلماء البارزين في جنوب فرنسا، وتزوج هناك وأنجب طفلين، لكن لسوء الحظ ماتوا جميعهم بمرض الطاعون. وهنا بدأت شعبيته تتراجع بين الناس، لأنه لم يتمكن من إنقاذ عائلته وشفائها من المرض. العراف والمنجم. بعد فشله في إيجاد علاج لمرض الطاعون، اتجه نوستراداموس نحو علم التنجيم والأرقام وابتعد عن الطب، وقام برحلات إلى دول كثيرة باحثا عما يشبع فضوله. وفي إحدى رحلاته في الريف الإيطالي تقول الأسطورة أنه صادف مجموعة من الرهبان، وقال لأحدهم بأنه سيكون البابا المستقبلي، وكان هذا الراهب هو فيليس بيرتي الذي سيصبح البابا سيكستوس الخامس عام 1585. بعد أن انتهى نوستراداموس من رحلاته استقر في فرنسا، وبدأ يقضي ساعات في مكتبه ليلا وهو يتأمل وعاء مليئا بالماء والأعشاب. في عام 1550 كتب نوستراداموس أول تقويم له للمعلومات والتنبؤات الفلكية للعام المقبل. قدم ذلك التقويم معلومات مفيدة للمزارعين والتجار، وكانت التقويمات تحظى بشعبية كبيرة في ذلك الوقت، وانتشرت بشكل كبير بين الناس، الأمر الذي شجعه على كتابة المزيد. وقرر توجيه كل طاقته إلى عمل ضخم لكتابة 10 مجلدات من شأنها أن تحتوي على تنبؤات بال2000 سنة القادمة. واجه نوستراداموس بعض الجدل مع توقعاته، حيث اتهمه البعض بأنه يخدم الشيطان، لكن الكثيرين اعتقدوا بصدق نبوءاته، وأصبح نوستراداموس مطلوبا من قبل النخبة في أوروبا. وكانت كاترين دي ميتشي زوجة الملك هنري الثاني ملك فرنسا من أكثر المعجبين بنوستراداموس،
فاستدعته إلى القصر وعينته مستشارا وطبيبا في بلاط الملك هنري. في عام 1556 تنبأ نوستراداموس بأن أسدا صغيرا سوف يتغلب على أسد أكبر سنا في ميدان المعركة. حذر نوستراداموس الملك من المبارزات الاحتفالية وقال له بأن عليه تجنبها. بعد 3 سنوات تحققت نبوءة نوستراداموس، وتوفي الملك هنري الثاني بعد مبارزة، وبدأت شهرته تزيد بين الناس، فاتهمته الكنيسة بالسحر والهرطقة، وتمكن من الهرب من مواجهتها طيلة حياته، وادعى أنه يبني تنبؤاته على علم التنجيم الفضائي من خلال حساب الكواكب والأجسام النجمية في علاقتها بالأرض، بالاعتماد على كتابات المؤرخين الكلاسيكيين مثل بلوتارخ. عانى نوستراداموس طيلة حياته من أمراض مزمنة أدت في النهاية إلى وفاته عام 1566. وقبل وفاته بيوم قال لسكرتيره الخاص: لن تجدني حيا عند شروق الشمس، ليعثر عليه الأخير ميتا في صباح اليوم التالي. مات نوستراداموس، لكن تنبؤاته لم تمت، حيث كتب خلال حياته 6338 توقعا غطت السنوات حتى عام 3797. فما هي الأحداث التي تنبأ بها وحدثت؟ وما هي تنبؤاته للعام 2022؟ توقعات نوستراداموس 2022. تعامل نوستراداموس في توقعاته مع الكوارث مثل الأوبئة والزلازل والحروب والفيضانات، وقد نسب له المتحمسون له الفضل في توقع العديد من الأحداث في تاريخ العالم، مثل الثورة الفرنسية وصعود نابليون وحريق لندن الكبير، حيث ذكر في كتابه: دماء العدل سترتكب خطأ في لندن وتحترق من خلال البرق، السيدة العجوز ستسقط من مكانتها المرتفعة، وسيموت الكثير من الناس. وعن صعود أدولف هتلر كتب نوستراداموس: من أعماق غرب أوروبا سيولد طفل صغير من الفقراء، سيغوي هذا الطفل بلسانه مجموعة كبيرة، وستنتشر شهرته إلى ما هو أبعد من أوروبا. وتنبأ أيضا بتطوير القنبلة الذرية وسقوط الشيوعية واغتيال الرئيس جون كينيدي. وفي إحدى نبوءاته للعام 2021 قال نوستراداموس إن روسيا ستطور سلاحا بيولوجيا ينتج فيروسات قادرة على تحويل البشر إلى نصف أحياء، أي ما يشبه الزومبي في أفلام الخيال العلمي. أما بالنسبة للعام 2022 فقد توقع نوستراداموس أن الأرض ستتعرض لضرر كبير، فقد تصطدم بكويكب عملاق. وتنبأ نوستراداموس بأن العام المقبل سيشهد تضخما ملحوظا سيؤدي إلى انخفاض قيمة العملات. أما فرنسا ستواجه عاصفة كبيرة تؤدي إلى فيضانات وحرائق وجفاف. وتوقع نوستراداموس أيضا أن هذا العام سيكون عام الذكاء الاصطناعي بلا منازع، حيث تسيطر الآلات على كل شيء. بدأت في الآونة الأخيرة تتراجع شعبية نوستراداموس جزئيا، وذلك بسبب غموض كتاباته وافتقارها إلى تواريخ محددة، مما يجعل من السهل اقتباسها بشكل انتقائي بعد أي أحداث درامية كبيرة والادعاء أنها صحيحة. فما رأيك بنوستراداموس وتوقعاته؟ وهل تعتقد أنه أكثر شهرة من العرافة العمياء بابا فانكا؟ من هنا بإمكانك مشاهدة فيديو العرافة العمياء وتوقعاتها للعام 2022.